اليوم أنا أخذكم برحلة جديدة بمدينة غازي عنتاب، متحف المصاري. يعني بمتحف أكل، بمتحف مقتنيات أثرية، بمتحف ما بعرف شو، متحف ديناصورات، بس بغازي عنتاب بمتحف المصاري، عملة، فلوس. تعالوا. المتحف مشهور عالميا، دائما زحمة، فيه عملات من يعني بلدان مختلفة، عملات تركية، عملات عربية، عملات أجنبية، عملات قديمة، عملات جديدة، عملات أثرية. القيمة التقديرية للأموال اللي في هذا المتحف خارقة، ومع ذلك صاحب المتحف هذول الناس تقريبا مجانا. وزارة المصاري بالأراضي شوفوا مياه انه بالاراضي. سمعانين بالمصاري اللي تطلع على الشجر، مصاري هي تطلع على الشجر كذا. هذا المكان موجودة بهذا المكان المصاري هون على الشجرات. تقطف وتاخذ، وتقطف وتاخذ، وتقطف وتاخذ، وتقطف وتاخذ. عاملين المصاري مخلل، اسمعين المصاري المخلل، عاملينها مخلل مخلل فليفلة مع شي ألف ما بعرف شو هي، مخلل زيتون مع شي ألف ما بعرف شو هي، مخلل.